بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا التصحيح نتاع الامتحان الوطني الدورة الاستدرارية 2017 مادة الرياضيات، شعبة العلوم التجريبية بمسالكها وشعبة العلوم التكنولوجية بمسالكها أيضا. دونك مع التمرين الأول ولا عفوا مع المسألة، نشوفوا دابا المسألة، التصحيح نتاع المسألة كانت مجزأة لجزئين. دونك الجزء الأول عطاونا دالة مساعدة والجزء الثاني دالة اف. الدالة المساعدة دونك المهم الامتحان راه في الديسكريبسيون تحت، يبغي يطالع الامتحان المهم حطو الامتحان حداكم. دونك عطاونا الدالة جي معرف على ار بما يلي، جي معرفة بما يلي: ان موان x بلس ان او كاري فوا او دو اكس. دونك هاد الدالة عطاونا المنحنى ديالها. دونك قبل ذلك السؤال الأول بين أن جي لزيرو تيجال زيرو. أولا بين بأن جي لزيرو تيجال زيرو. دونك السؤال بسيط: جي لزيرو تيجال ان موان زيرو بلس ان او كاري فوا او دو زيرو، ان موان. دونك هنا لو ريست سي ان او كاري، او كاري فوا موان غادي تولي موان زان، موان زان فوا او دو زيرو سي ان. دونك est égal 1 moins 1 fois 1 est égal à 0. Donc tout simplement. دونك السؤال الثاني قال تبين أن ثانيا بين أن مهما يكن، كما تلاحظوا في السؤال عندكم جي لي إكس، جي لي إكس موجب أكبر من الصفر. دونك باش نبينو هادي عندنا جوج طرق. إلا تلاحظوا مع المنحنى هنايا، دونك هذا هو المنحنى إلا كيبان. دونك عندنا جوج طرق: إما نقولوا لهم أن منحنى السي اف يوجد فوق، كنتكلموا على هذا المجال زيرو مولف، يوجد فوق المجال زيرو، يوجد فوق محور الأفاصيل اللي هو إيكال زيرو، يوجد فوق محور الأفاصيل في زيرو مولف. اوتوماتيكمون كي تقول له يوجد فوق محور الأفاصيل غادي دير له النتيجة مباشرة. لكن حنا غادي نستعملو أبسط الطرق، الطريقة الزينة. دونك هنا أننا نلاحظوا أن الدالة تناقصية على المجال زيرو مولف، وكذلك تناقصية حتى زيرو بلس لاف. لدينا الذي يهمنا. دونك أولا غادي نديرو، غادي نحولو لهادي كتابة، نحولوها لكتابة أخرى. زيرو هذه الكتابة ديالها الأخرى شنو هي؟ لقيتوها في سانتيام، أصغر من صفر. دونك هذه معروفة، سوتي امبليك. إلا دخلنا الدالة جي لي إكس غادي تولي أكبر يساوي من زر. علاش هذه ولات أكبر؟ علاش تغير الترتيب؟ غادي دير هنا لأن جي تناقصية على مولف زيرو. هذا هو اللاكروس. كي تكون الدالة تناقصية الترتيب تاع العناصر كيترتب عكس الترتيب نتاع الصور. لاحظوا معايا هنا، إلا كان عندنا واحد الإكس أصغر من إيكغيك والدالة كانت تزايدية، كانت الدالة تزايدية، دونك الإف لإكس يعني الترتيب تاع الصور غادي يكون هو نفسه لأن الدالة تزايدية. ما إلا كانت الدالة تناقصية وعندنا واحد العنصرين إكس أصغر من إيكغيك غادي تكون إف لإكس أكبر أو يساوي من إف لإيكغيك، تو سامبلومون. دونك حنا جاوبنا السؤال جي لزيرو هي زيرو، يعني مهما يكون إكس هي جي لي إكس. دونك عطاونا أكبر أو يساوي، عفوا هنا أكبر أو يساوي أن المجال مغلوق، أكبر أو يساوي من جي لصفر. دونك هذا هو الجواب، انظروا النتيجة. وقالوا لنا عاوتاني بين أن مهما يكون إف زيرو بلس لانفيني جي لي إكس كي دايرة سالبة. ألوغ مهما يكون، حولوا بعد هذه الكتابة أخرى،
0 بلس لانف هاديك اللي تنكتب هي إكس مجال مغلوق أكبر أو يساوي من صفر تو سامبلومون. سوتي امبليكي جي لي إكس دايما كي ندخلو الدالة نديرو سوتي امبليك ماشي تيفالون أتونسيون استلزام ماشي التكافؤ. جي لي زيرو ألوغ لما عفوا جي لي زيرو أصغر عفوا أصغر. علاش تغير الترتيب تاع العناصر ما يترتبش نفس الترتيب تاع الصور؟ لأن الدالة كيما راح نحطو هنا تناقصي. احنا نهضرو دابا على 0 بلس لانف. 0 بلس لانف كي دايرة الدالة تناقصية المجال ار كاملة. جي تناقصية كذلك على 0 بلس لانفيني. تناقصية الترتيب يتغير ألور وهذه هي هتساوي 0 إكس ينتمي إلى 0 بلس لانفيني جي لي إكس أصغر أو يساوي صفر وهذا هو المطلوب. دونك انتهى الجزء الأول من التمرين. دابا غادي نمشيو للجزء الثاني. عطاونا واحد الدالة اف. دونك عطاونا واحد الدالة اف معرفة بما يلي. ألوغ اف معرفة على ار بيان سور. عطاونا دي دو اف بلا ما غادي نستخرجوها. إكس بلس ان موان إكس أو كاري بلس ان فوا أو دو إكس. دونك الدالة جي كملنا معها ولكن غادي تفيدنا في الاشتقاق. ما كملناش معها. دونك أول حاجة قالوا لنا تحقق أن السؤال الأول ألف تحقق أن اف لي إكس هي إكس بلس ان. دونك هذا سؤال بسيط 4 إكس سور دو أو دو إكس سور دو أو كاري موان أو دو إكس. تحقق أن اف لي إكس تيكال هادي. غادي ننطلقو بهادي باش نوصلو هادي تو سامبلومون. دونك تيكال إكس بلس ان ناقص 4. دونك غادي نفرقو الأسين لأنه جداء. محقنا نفرقو الأسين فوا أو إكس سور دو أو كاري أو إكس est égal إكس بلس ان موان 4. هادي أو كاري شحال؟ أو كاري لا دو أو كاري هي 4. هادي أو كاري دونك دو فوا دو غادي تمشي مع دو غادي تبقى إكسبونسيال دو إكس. دونك الكات مشات مع الكات لو ريست موان لإكسبونسيال. إكس بلس ان موان غادي يدخل هنا إكس أو كاري أو دو إكس موان أو دو إكس est égal إكس بلس ان. دونك غادي نعملو واحد الإكسبونسيال ولا موان إكسبونسيال. التعميل هنا موان إكسبونسيال. دونك لو ريست سي إكس أو كاري الموان مشات موان إكسبونسيال بلس ان. إي سا سي هذا هو المطلوب. وهذه هي اف دو إكس تو سامبلومون. دونك السؤال ماشي السؤال الثاني ما في نفس السؤال قالوا نبين أن لا ليميت هذا اللي مطلوب منا دو اف فوان لا ليميت دو اف لي اكس في موان لانف تيجال شحال؟ سي موان لانف. دونك نبينوها وغادي نستعملو هاد الدالة اللي عطاوها لأن عطاوها لنا شوف ما نستعملوش الدالة الأولى ما تنستعملوهاش. بوركوا؟ لأنه ما عطاونا هاد الدالة مساعدة. مادام عطاوك مساعدة يجال تستعملها اوبليجي نستعملو الدالة الثانية. دونك لا ليميت لا ليميت في موان لانف تاع اف لي اكس est égal لا ليميت في موان لانف شنو نتاع إكس بلس ان موان 4 إكس سور دو إكس سور دو
أو كاري موان أو دو إكس. دونك هنا غادي نديرو لدينا، اللي بغا يدير لدينا اللي بغا يعطي النتيجة ديريكت ويرجع للسطر ويدير لي أن، ولكن أنا كنفضل هذا اللي بغيتو، الاختيار لكم. دونك هادي لا ليميت ديالها سهلة، في موالف نتاع إكس بلس أن شحال غادي تساوي هادي؟ دونك أكبر حد موالف مباشرة. لا ليميت نتاع ليكسبونونسيال ولا موان اكسبونونسيال كاع. لا ليميت في اكسبونونسيال في موالف تو سامبلومون تعطينا زيرو، موان زيرو سي زيرو. دونك ولدينا، دونك خصنا هادي خرجناها، هادي خرجناها، هادي مشات لزيرو، هادي مشات موالف، هاهي موالف هاهي زيرو. دونك بقات لنا هادي راه عندنا على شكل، راه على شكل U فوا أو دو إي، على هاد الشكل. قلنا إلا كانت لا ليميت تاع أو واحد داك الأو إلا مشات بموالف عندها جوج طرق في ليكسبونونسيال، إما لا ليميت تاع أو دو إي تمشي لموالف تمشي لزيرو عفوا، ولا لا ليميت تاع موان إي أو أو تساوي زيرو. دونك هنا راه زيرو. دونك يعني هادي شكون هو الأو هنايا؟ هو إكس سور دو. دونك إكس سور دو تمشي لموالف، دونك صافي هادي صحيح. دونك لا ليميت في موالف نتاع إكس سور دو فوا إكس سور دو إتيكال زيرو. دونك حتى لو كاغي ديالها غادي يمشي لزيرو. دونك حنا نزيدو أو كاغي كاع إتيكال زيرو كاغي إتيكال زيرو زيرو، و الكات فوا زيرو زيرو صافي. سامبلومون حطينا القواعد وامين ولا إذن لدينا جمهور إذن لا ليميت دونك موالف زيرو زيرو سي موالف تو سامبلومون. حنا جاوبنا. دونك نتلاقى في السؤال الثاني إن شاء الله. دونك بالنسبة